الغرض من الفيديو اللي هنعمله معاكم النهارده ان احنا نعلم الاطباء حديث التخرج والتمريض كيفيه التعامل مع المرضى اللي بيعانوا من فشل في وظيفه الجهاز التنفسي، اللي هم ممكن يحتاجوا جهاز تنفس صناعي، وازاي يستخدموا الجهاز التنفس الصناعي لو الناس احتاجت ليهم بطريقه سهله وبسيطه وخاليه من المخاطر، لغايه لما بعد كده يبتدوا يعني يبقى في مساعده. طبعا زي ما احنا عارفين الجهاز التنفس الصناعي ممكن يستخدم في عده انديكيشنز. الثلاثه من الانديكيشنز يا اما ريستريكتيف لانج ديزيز ودي النيمونيا والاكيوت ار دي اس زي الحالات اللي بتبقى كومبليكيشن من الفيروسز المختلفه، او الاوبستراكتيف لانج ديزيز او ديزيز انتاكت لانج. احنا هنا هنركز على الريستريكتيف لانج ديزيز اللي هم مينلي ذا نيمونيا اند ذا اكيوت ار دي اس. اول حاجه علشان المريض نعرف المريض ازاي محتاج جهاز تنفس. مش اي حد هيتحط على جهاز تنفس صناعي، لازم المريض يبقى عنده شويه كرايتيريا كده اللي هي بتقول ان احنا لازم نحطه، لان احنا لو حطينا اي مريض على جهاز تنفس صناعي بدون عادي، هذا الجهاز له برضه بعض الكومبليكيشنز اللي ممكن ما نقدرش ان احنا نتحكم فيها. فعلشان كده الانديكيشن شود بي ابسوليوت انديكيشن اند فرانك انديكيشنز. تمام. طبعا بعد العيان ما بيجي اول حاجه من الانديكيشن، يا اما الانديكيشن دي تبقى مبنيه على اساس الكلينيكال اسسمنت او على اساس البلاد جازز. كلينيكال اسسمنت هيبقى فيه ورك اوف بريزنج، بس مش ضروري الورك اوف بريزنج ده لوحده مش انديكيشن، لازم يبقى اكسسيف ورك اوف بريزنج او معاه فاتيج او معاه اكزوشن، بحيث ان العيان ما هوش قادر بعد طبعا نكون استنفذنا الطرق الاخرى زي الاكسجين ثيرابي وزي النوبلايزيشن وزي السكشن وزي الحاجات السبورت بالريسبيراتوري سيستم. بعد كده هذه الحاجات فشلت فبنلجأ غالبا لجهاز التنفس الصناعي. عشان نشغل جهاز التنفس الصناعي بطريقه امنه في شويه حاجات كده خطوات لازم نتبعها. الخطوات دي زي ما احنا قلنا قبل كده الانتيوبيشن لازم يبقى انديكيتد، وبعد كده في حاجه اسمها انيشيشن اوف ميكانيكال فنتيليشن اند مينتننس اوف ميكانيكال فنتيليشن، يعني بعد ما العيان بنوصله على الجهاز في شويه حاجات لازم نخلي بالنا منها عشان نطمن ان طول ما العيان على الفنتيليتور ان ما فيش اي مشكله وان هو بيتحسن. بعد كده في بعض البريكوشنز should be taken to avoid some complications associated with mechanical ventilation، وبعد كده في البيشنت كير during mechanical ventilation. الحقيقه الخمسه ستيبس دول اساسيين to achieve safe and effective mechanical ventilation. احنا اتكلمنا عن الانتيوبيشن ولازم يبقى absolutely and frankly indicated. هنتكلم تاني حاجه خطوه على initiation of mechanical ventilation. initiation of mechanical ventilation له عده خطوات مهمه جدا جدا. اول حاجه ادي الفنتليتور زي ما احنا شايفينه بيبقى كده اهو، تمام. المفروض ان هو بيبقى متعقم او مغسول كويس وبيبقى فيه كفرد ببلاستيك كده، وبعد كده بنشيله. بنجيب الوصلات اللي هي الخاصه، ودي احنا لو هنتكلم على الادلت هتبقى هي نوع واحد من الوصلات زي كده اهو، تمام. اول حاجه اول خطوه بنبتدي نوصل الوصلات دي. الوصلات دي زي ما احنا اتفقنا هو الفنتليتور بيعمل ايه؟ الفنتليتور بيدي انسبيريشن للعيان والعيان بيخرج الاكسبيريشن باسيف، يعني هو بيدي اكتيف انسبيريشن والاكسبيريشن بيبقى باسيف. فلازم يبقى في شانل بيخرج منها الايه الهواء اللي هيعمل انسبيريشن للعيان. لازم يعدي على حاجه اسمها هوميديفاير علشان يخلي الهواء ده سخن ورطب، لان طبعا الانسبايرنج دراي اند كول اير ممكن يعمل انجري للالفيولاي وللاير واي ويزود الكومبليكيشن في ميكانيكال فنتيليشن ويعمل ويننج فيلير. فبنوصل الوصلات بالطريقه كده بالظبط. اول حاجه ادي المخرج، طبعا الفنتليتورز بيبقى فيها بعض الفلاتر برضه عشان انفكشن كنترول، فادي بالظبط كده اهو. المفروض الحاجات دي تبقى جديده لما هوصل عيان. ادي المخرج اللي بيدخل للبيشنت، تمام. ادي المخرج اهو، فبنوصل فيه حاجه اسمها انسبيراتوري فلتر بيتوصل كده. دايما وانا بوصل الوصلات لازم تبقى فيتد سكيورلي علشان ما يبقاش فيه ليك، لان طبعا اي ليك ممكن يبقى هازاردس للبيشنت. فادي اول حاجه بنوصل هذا الفلتر، وبعدين بنوصله كده الهواء خارج لازم يعدي الاول على الهيوميديفاير اهو، تمام كده عدى على الهيوميديفاير، وبعدين بيخرج من الهيوميديفاير كده اهو بالظبط كده بهذه الوصله، تمام. ده طبعا فيه وصلتين، واحده للانسبيريشن واحده للاكسبيريشن. بيخرج من الهيوميديفاير كده اهو، تمام. بيوصل للعيان عن طريق الحته دي اللي هي فيها الاندوتراكيه، بنوصل بيها الاندوتراكيال تيوب. العيان الفنتليتور بيديله النفس، اما العيان بيعمل اكسبيريشن بيخرج في الوصله بتاعه الاكسبيريشن اللي هي دي. الازرق ده بيبقى فيه اكسبيراتوري فلتر، والاكسبيراتوري فلتر ده حقيقه مهم جدا في اي فنتليتور المفروض يبقى موجود، لانه بيمنع الانفكشن انها تخش جوه الفنتليتور. يعني العيان وهو بيكسباير فهو بيتراب الاورجانيزم سواء كان بكتيريا او فيروس، فبيمنع الكونتامينيشن للجهاز، وده مهم جدا لان تعقيمه صعب جدا، تمام. فادي الوصلات احنا وصلناها، تمام اهي.
بكل سهوله كده. خلاص وصلت الوصلات تمام كده. طيب اول خطوه بعملها بروح موصل، بعد ما وصلنا يبقى اول خطوه بوصل الوصلات صح. بشوف الانسبيريشن لازم يعدي على الهوميديفاير ده، وبعدين بعد كده الاكسبيراتوري لمب لازم يخش في الاكسبيراتوري لمب بتاع الفنتليتور. طبعا الفنتليتورز كلها نفس الفكره، يعني محدش يتلخبط ان انا مثلا عملت على ده ويجي يشوف فنتليتور شكله تاني، هو بس زي ما ده مثلا هيبقى نفس الكلام، هيبقى برضه لازم في مخرج للانسبيريشن وفي حته للاكسبيريشن، وهتلاقي مكان الفلاتر موجود. الوصلات هي تيبيكال في كل الفنتليتورز، فما فيش مشكله خالص. يعني كل زي ما تشوف اي جهاز مثلا ما يبقى الزرار هنا بيبقى هنا، انما هو في الاخر هتعرفوه تمام. بعد ما وصلنا الوصلات هنبتدي نوصل وصله، هو بيبقى جاي معاه وصلتين، وصله للاير اللي هو الكومبريسد اير، ووصله للاكسجين، عشان الاثنين بيحصل لهم ميكسنج جوه الفنتليتور ويديني الاكسجين كونسنتريشن اللي انا عايزه اللي هيوصل للعيان تمام كده. فانا بوصل الوصلتين دول، بوصل فيشه الكهرباء تمام، والفيشه دي زي ما احنا شايفين فيها فيشتين، فيشه للهوميديفاير ده وفيشه للفنتليتور تمام، لازم الاثنين يكونوا واصلين تمام. طيب انا خلاص وصلت الوصلات، يبقى اول حاجه الكونكشنز، يبقى نمره واحد كونكشنز، التيوبنج سيستم، وصلات الاكسجين والاير ووصلات الكهرباء. تاني خطوه على طول بعمل حاجه اسمها سويتش اون ذا فنتليتور، يعني بروح فاتح الفنتليتور. دايما زي ما الفنتليتور دايما بيبقى عليه المفتاح مش كده، لازم بيبقى عليه غطا بلاستيك كده، والغطا ده فايدته ان ما حدش بالصدفه وهو ماشي يروح طفيه وهو متوصل بالعين يوم مشكله يعني، فهو دايما حاطين له حاجه كده فور سيفتي يعني. فبنروح فاتحين الفنتليتور كده اهو تمام. وبعد كده بنعمل حاجه اسمها فنتليتور سيت اب. دي بقى خطوه مهمه قوي. ايه فنتليتور سيت اب؟ الفنتليتور سيت اب مهم قوي، لان كل الفنتليتورز دلوقتي ديزاين ماشي تو بروفايد ميكانيكال فنتليشن للنيونيت والبيدياتريك والادلت. طبعا احنا هنا هنستخدمه في الادلت، فلازم نعده ان هو يستخدم في الادلت تمام. فده الفنتليتور سيت اب. الفنتليتور سيت اب خطوات هنشوفها دلوقتي. تاني حاجه في الفنتليتور سيت اب مهمه جدا، ان زي ما احنا شايفين احنا مثلا لو هنظبطه على تايدال فوليوم معين، اوكي، لو احنا هنظبطه على زي ما احنا شايفين هنظبطه على تايدال فوليوم معين، ففي سنسور جوه الفنتليتور، في سنسور. دي الحته دي تكنيكال مهمه جدا عشان نقول احنا هنعمل ايه دلوقتي، علشان هي المشكله ان في يعني احنا غالبا ما بنشغلش الفنتليتور صح، فده هيفرق مع الاوتكم بتاع العيان. هو لازم كل حاجه تشتغل صح علشان في الاخر العيان هو مش مهم ان احنا نحط عيان على الفنتليتور، سهل قوي ان اي حد يحطه، بس مين اللي هيشيله هو ده الشاطر بقى، الشاطر هو اللي هيعرف يشيله، انما اي حد ممكن يحط. فعشان نعرف نشيله لازم نكون مشغلينه مظبوط تمام. فدي خلاص. فاحنا فالتست الاولانيه دي مهمه جدا زي ما احنا اتفقنا. ادي التايدال فوليوم بيطلع من الفنتليتور والسنسور قايسه جوه، يعني في سنسور جوه هنا بيقيس الفوليوم اللي رايح للعيان. اوكي خلاص اتفقنا على كده. طيب هذا العيان بما انه على ميكانيكال فنتليشن اكيد اللنج بتاعته هتبقى تعبانه وهتبقى فيري ستيف لنج تمام، فغالبا بيبقى فيه ريزيستنت، يعني الفنتليتور هو عمال بيدي بيبقى فيه ريزيستنت او فورس تو اوفركم اللنج الاستيستي، فلازم هيكون في شويه تايدال فوليوم بيبقوا كومبريسد جوه جوه الخراطيم دي. فالفنتليتور لازم يعرف الحته اللي هتبقى كومبريسد او كميه التايدال فوليوم اللي هيبقى كومبريسد جوه قد ايه، مهم قوي عشان يدي التايدال فوليوم مظبوط. زي مثلا ان انا ظبطت التايدال فوليوم على 500 مثلا، وانا ظبطت تايدال فوليوم على 500 والفنتليتور اداله 500، بس للاسف في 50 بقى كومبريسد جوه، يبقى هيوصل للعيان كام 450، يبقى التايدال فوليوم. طب هو ازاي بقى الفنتليتور هيعرف ان في 50 جوه بقى ممكن كومبريسد؟ مش هيعرفهم غير لما نعمل الفنتليتور سيت اب ونعمل التست اللي هنشوفها دلوقتي، عشان هو بيحسب الكومبلاينس والريزيستنس بتاعت التيوبنج سيستم ده، وبعدين بيبتدي يشوف الفوليوم اللي هيبقى لوست جوه كام. فسي ان انا هو لقى ان الفوليوم اللي هيبقى لوست جوه هيبقى 50، فهو هيعمل ايه؟ هيروح بدل ما انا اظبط تايدال فوليوم على 500 هو يخليه 550، بحيث ان يبقى لوست جوه 50 بقى في الاخر يوصل للعيان بس لازم يكون حاسبها مظبوط. فلازم اعمل التست دي. الحاجه الثانيه الغرض من التست دي طبعا زي ما احنا عارفين كله جهاز فيه مايكرو بروسيسورز والكترونكس، ففي سنسورز جوه. السنسورز دي بتقيس البريشرز اللي موجوده جوه، وبتقيس التايدال فوليوم اللي راح، وبتقيس الفلو اللي ماشي، فلازم السنسور دي نضمن هي شغاله كويس. فطبعا الفنتليتور سيت اب مهمته ان احنا نتاكد من الادكوسي اوف سنسورز الموجوده. فبنعمل ايه بقى التست دي؟ اول حاجه بنعمل سويتش اون للفنتليتور زي ما احنا شايفين كده اهو، نشوف هيعمل ايه. اي فنتليتور هي نفس الفكره، ممكن الطريقه مختلفه شويه بس هي هتبقى نفس الفكره، فمفيش اي مشكله. طلع الفنتليتور كده في شاشه اهي، هتلاقي فيه حاجات كتير. في حاجه الفنتليتور ده الديفايس تيست، الديفايس تيست وي تشيك هنا اسمها اس اس تي تيست.
في فنتليتور اسمها ديفايس تشيك تيست، وفي فنتليتور اسمها ديفايس تيست، يعني وات ايفر، بس هتلاقي التيست موجوده في كل الفنتليتورز لازم نعملها. فبندوس على الاس اس سي تي تيست دي اللي هو بيتست اللي احنا الحاجات اللي احنا قلناها. فجاست اللي احنا دوسنا عليها كده في مفتاح في الجنب اسمه باتون بندوس عليه، تمام، فبتطلع لي الكاتيجوري، تطلع حاجه اسمها الايه الفنتليتور سيت اب. اول حاجه فيها ايه؟ لو لاحظ 3 حاجات. اول حاجه قال له انت عايز تختار ايه؟ البيدياتريك ولا النيونيت ولا الادلت؟ هنقول له مين؟ هنقول له الادلت، ان احنا خلاص احنا جايين عيان كبير عنده نيمونيا او دخل في الكومبليكيشن بتاعت الاكيوت ار دي اس وات ايفر، فبنقول له الادلت. تاني حاجه الهيوميديفيكيشن، الشاشه هتقول لي هتطلب مني ان انا اعمل الايه؟ الديفايس تشيك تيست. الديفايس تيست في هذا الفنتليتور اسمها اس اس سي تي تيست، وات ايفر ده اسمها، هي يونيفرسال في كل الفنتليتورز، يعني هتلاقي يا اما مكتوبه ديفايس تشيك تيست، يا اما موجوده تشيك تيست، يا اما موجوده ديفايس تيست، وات ايفر. المهم ان احنا نخلي بالنا ان احنا لازم نعمل التيست دي. فايدتها ايه؟ الفايده الاساسيه زي ما احنا قلنا، اول حاجه ان هي دي جزء مكمل للفنتليتور سيت اب، بتخليني اقدر اعرف الكومبلاينس والريزيستنس بتاعت التيوب، زي ما احنا قلنا الفوليوم اللي هيبقى لوست جوه، فالفنتليتور يكومبنسيت اكسترا فوليوم تو كومبنسيت اللوست وتايدال فوليوم ده. وبعدين بنقدر نقيس الايه؟ الادكوسي بتاعت السنسورز اللي هي البريشر سنسور والفلو سنسور والفوليوم سنسورز وكل ده. فالفنتليتور هنا اسمها الاس اس سي تيست. اول ما بدوس عليها كده الفنتليتور بيقول لي دوس حاجه في الجنب اسمها تيست باتون، ده ديمونستريشن على هذا الفنتليتور. فبنقول بندوس كده وبعدين نروح دايسين على التيست اللي جنب دي، خلاص ظهر الشاشه دي. الشاشه دي قال لك انت عايز تشغل الفنتليتور ده ايه؟ بيدياتريك ولا نيونيت ولا ادلت؟ احنا هنتعامل مع حالات الادلت اللي هي اكسبكتد انها تبقى الكومن، فهندوس على الادلت كاتيجوري، تمام كده. بعد كده في حته مهمه قوي ما ننساهاش، لان لو نساها برضه هيبقى التايدال فوليوم او وات ايفر الحاجات اللي احنا ظبطناها هتبقى مش مظبوطه، اللي هي نوع الهيوميديفاير. احنا الهيوميديفاير عندنا منه نوعين اساسيين، نوع اللي هو زي ده يفضل يستخدم اسمه هيتد اور اكتيف هيوميديفاير، ونوع تاني اسمه باسيف. النوع الباسيف ده ممكن نلجأ له لو ده مش موجود، بس ده مور افكتيف، بس مشكلته ان هو غالي وساعات بيزود النوزوكوميال انفكشن عشان فيه ميه. التاني بيركب هنا ما بين العيان وما بين الاندوتراكيال تيوب. فايدته ايه؟ ده اسمه باسيف هيوميديفاير، فاسمه اتش ام اي. فممكن شايفين لو انا هركب الباسيف ده اللي هو هنا هشيل ده واظبطه على الاتش ام اي اللي هو هيت اند مويستشر اكسشينجر، تمام. طب ده فايدته ايه؟ العين لما بيجي يعمل اكسبيريشن الهواء اللي طالع من العين سخن صح، وفي بخار ميه، فهذا الفلتر بيريتين ذيس هيت اند ووتر فيبر، بيريتينها في الفلتر، مش بتخش جوه بعد كده مع الاكسبيريشن بتاع العيان. وبعد كده لما يجي الفنتليتور يديني يروح مرجع له تاني الهيت والايه والووتر فيبر اللي هم حصل لهم اللي هو حصل بقوا ريتيند، كانوا ريتيند في الفلتر ده، تمام كده. فطبعا ده بيبقى تشيبر وافيلبل اكتر واسهل، اللي عايز يستخدمه يستخدمه. المهم ان احنا لازم نخلي بالنا لو هنستخدم الهيت هتلاقي برضو الفلتر ده مكتوب عليه اتش ام اي. اتش ام اي اختصار لايه؟ هيت اند مويستشر اكسشينجر، تمام كده. لو استخدمنا الاتش ام اي يبقى هنجيب هنا اتش ام اي، ما عندناش الاتش ام اي واستخدمنا ده يبقى هنروح قلبينه ايه؟ الايه مكتوب هنا نون ايه؟ نون هيتد. لو هو مش متوصل بالكهرباء هو المفروض يبقى هيتد، فنروح قلبينه على مين؟ على الهيتد، تمام. زي ما احنا شايفين في هنا ميه، الميه دي المفروض ان هي تبقى بين العلامه الماكسيمم والعلامه المينيمم، ما تبقاش زايده قوي عشان ما يحصلش كوندنسيشن للوتر هنا، وما تبقاش قليله قوي علشان يبقى العيان ياخد ايه؟ يعني يبقى في جود مويستشر للاير اللي داخل، تمام. فاحنا لما هنيجي نحط بقى الميه لازم كميه الميه اللي احنا حطيناها تتسجل هنا. فسي هنا مثلا هو بيقول لك انت هو خلاص انت استخدمت الهيتد، طب انت عايز ميه قد ايه؟ قول له سي 200 سم، خلاص اوكي. بعد ما تدخل الكاتيجوري هتقول له اكسبت، تمام. فهو كده اكسبت. هيقول لك بقى انا هبتدي اعمل لي تشيك للتيست عشان نشوف الكومبلاينس والريزيستنس بتاعت الوصلات الجديده اللي انت ركبتها، وهل الفنتليتور صالح للعمل ولا لا. عيب قوي بقى ان احنا طبعا نوصل فنتليتورز من غير ما نعمل هذا الكلام، وقد يكون في مشكله، ممكن يكون في ليك، ممكن يكون في سنسور بايظ، ممكن يكون في اي مشكله. فطبعا في كل ده هيبقى في جريت ريسك على الايه؟ على العيان، تمام. طب هو هنا قال ايه؟ قال نشوف بقى كل فنتليتور له الانستراكشنز وهي كلها تقريبا واحده. بيقول ايه؟ connect the circuit from inspirator filter and without the humidifier، يعني بيقول شيل الهيوميديفاير ووصل من غير الهيوميديفاير. هو ليه غرض بيتست حاجه، فبنشيل الهيوميديفاير كده اهو ونوصله من غير الهيوميديفاير كده، تمام. قال لك لما تعمل كده دوس اكسبت، فاحنا دوسنا اكسبت. بعد كده قال لك ايه؟ بلوك ذا واي، اقفل الواي، فاروح اقفل له الواي دي اللي هي دي، تمام. وين دان بريس اكسبت، فدوس اكسبت. هو بيتست الفلو سنسور دلوقتي. خلي بالنا الحاجات دي مهمه جدا، تكنيكال داتا ميكانيكال فنتيليشن مهمه، وما اعرفش ساعات في ناس كتير ما بتعملهاش، وده عشان كده الاوت كام بتاعنا بيبقى مش مظبوط.
فهو دلوقتي بيتست الفلو سنسور. كل ده مش هياخد اكتر من 5 ل 7 دقائق، بس طبعا هيفرق مع العيان. سهل قوي ان حد يعمله. وطبعا احنا في الايرا بقى بتاعت الكمبيوترز ومش عارف ايه وبتاع، فبقاش الحاجات دي بقتش صعبه زي زمان. فهو دلوقتي بيتست الفلو سنسور وهنشوف هيقول ايه. هو طالما كاتب تيستنج يبقى هي لسه هو ستيل بيتست. بعد كده قال ايه؟ كونكت ذا هيوميديفاير اف ايه ابليكابل. طلب مني ان انا اوصل الهيوميديفاير، هروح موصل الهيوميديفاير تاني. تمام، ان انا اروح موصل دي كده تاني هنا زي ما كانت كده. كنت فاصل الهيوميديفاير واروح موصل الهيوميديفاير تاني كده اهو. تمام، زي ما طلب مني بالظبط. وبدوس اكسبت. خلاص هو عدى التيست دي، قال لك الفلو سنسور عندك شغال. بيتست تاني الايه؟ بريشر سنسور اللي موجود والبريشر جوه السيركت. هو بيتست عدت سليمه، بيشوف في ليك جوه السيركت ولا ما فيش ليك جوه السيركت. هو بيبتدي يعمل التيست على طول. تمام، خلاص عدى مفيش ليك. قال ايه؟ ديسكونكت فروم ذا بيشنت. هنشيل دي زي ما قال لي بالظبط وادوس اكسبت. هنا بيتست يشوف الفلتر ده سليم ولا مش سليم وفي ليك ولا ما فيهوش ليك. شفتوا العمليه مهمه ازاي؟ فيبتدي يتست هذا الفلتر على خطوتين علشان يشتغل صح بعد كده. تمام، وبعدين قال لي وصلها تاني، ابتدي اوصلها تاني وادوس اكسبت. تمام، بيكمل التست بتاع الفلتر زي ما احنا شايفين. خلاص عدى. بيتست الايه؟ بيتست الريزيستنس اللي في السيركت عشان يحسب الكومبريشن فوليوم هيبقى قد ايه. فهو بيتست وممكن يقول لي هنا اوردر هنفذه. الموضوع خدش 5 دقائق بس مهم جدا جدا. خلاص ان بلوك قال لك ايه؟ شيلها اكسبت. خلاص هو قاس الريزيستنس وبيتست حاجه. تمام، عداها. قال لك بلوك تاني، هنبلوك تاني. تمام، قال لك في ووتر في الموديفاير. يس، احنا حطينا الووتر وحطينا ودخلنا كميه الميه قد ايه. هتقول له اوكي. تمام، هنشوف بقى هيعمل ايه. هو هيقول لي هيطلب مني حاجه هننفذها وخلاص. يبقى كده تقريبا عملنا ديفايس تشيك تيست. يبقى كده انا ضامن الفنتليتور شغال كويس. قال لك ان بلوك ذا واي واقول له اكسبت. خلاص التيست كلها عدت سليمه. يبقى لازم قبل ما اوصل العيان على الفنتليتور تبقى التيست كلها باست زي ما احنا شايفين كده. لو في اي واحده مش موجوده طبعا هيبقى هازارد على العيان. تمام، بعد كده خلاص بعد ما خلصنا هنقول له ايه؟ اكزيت التيست. اوكي، وبريس كونفيرم. قال لك بليز ويت. شوف بقى يبتدي خلاص هو ظبط نفسه وظبط قرايته. هنبتدي بقى نخش هنعمل ايه؟ هنشوف هيعمل ايه. خلاص قال لك عايز عيان جديد. طبعا عايز عيان جديد فهتقول له نيو بيشنت. تمام، وزنه كام بقى؟ هو ادلت. هنروح مدخل الوزن بتاع العيان كان كام؟ سي 70 كيلو. تمام، سي 80 كيلو. تمام، وعايز الفنتليتور ايه؟ انفيزيف ولا نون انفيزيف؟ لا هنقول له انفيزيف لانه ده فيه اندوتركيال انتيوبيشن. تمام، عايزه فلو تريجر ولا بريشر تريجر؟ هنقول عايزينه فلو تريجر. تمام، عايزه فوليوم كنترول ولا بريشر كنترول؟ ممكن نحطه فوليوم كنترول او بريشر كنترول. الاثنين سيء، ما فيش مشكله. هقول ازاي نحط كده وازاي نحط كده بسرعه. فهنخليه سي فوليوم كنترول اهو. تمام، فوليوم كنترول. طيب المود في عندنا زي ما احنا قلنا حاجه اسمها سينكرونايزيشن اور انيشيشن مود. المود دي نوعين، في حاجه اسمها اسيس كنترول واس اي ام في. طبعا احنا غالبا لما يبقى العين في الاكيوت ستيج وسيفير بنحب الاسيس كنترول لان هي بتسبورت كل النفسات بتاعه العيان. فهنقول ده اسيست كنترول. يبقى دي السيتنج اللي انا يبقى لو جه عيان ادلت وزنه 80 كيلو ادخل الوزن انفيزيف ميكانيكال فنتيليشن فوليوم كنترول اسيست كنترول فلو تريجرنج. سهله جدا مفيش اي مشكله. ونقول له كونتينيو. تمام، كونتينيو اكسبت. خلاص يبقى هو كده قال لي الحاجه اللي انت عايزها. طيب هنحط الريت على كام؟ ده ادلت فممكن نحط الريت قريب من الريسبيريتوري ريت بتاع العيان. يعني سي مثلا نحطه من 15 نحطه 20 مثلا. تمام كده. طيب التايدال فوليوم كام؟ هيبقى مثلا 500 لانه ده ادلت فهنحط التايدال فوليوم. هو التايدال فوليوم في النيمونيا والاكيوت ار دي اس اللي هي مضاعفات اي فيروس زي الكورونا او خلافه بتبقى من تقريبا من 6 ل 8 مللي بير كي جي. فانا وزنه مثلا 6 هنبتدي على 6 مثلا ووزنه 80 يبقى في 6 ب 80 ب 480 يعني تقريبا هيبقى ال 500 دي صح مظبوطه كده. تمام، والفلو هتقول عايز الفلو على كام؟ بنظبطه من 1 ل 2. خلي بالنا الفلو من 1 ل 2 لتر بير كي جي مش اقل من 1. فهنا لو دي مثلا هتوصل 100 يبقى 100 كده اكسبتد مفيش مشكله. طب الانسبيراتوري تايم هنظبطه على كام؟ هنا الانسبيراتوري تايم
مفيش ظبطه هنا في الفنتليتور في الفوليوم كنترول، بس لو في فنتليتور طلب مني الانسبيراتوري تايم هنظبطه على 1. طب هنا لو انا عايز اخليه على 1 اعمل ايه؟ ممكن ايه ابتدي اقلل الفلو ده لغايه لما يبقى 1 زي ما انا عايز، تمام؟ او يبقى قريب، يعني مثلا نخليه 70، يبقى هنا هنخلي مثلا الفلو 70 هيبقى تقريبا 0.8 مثلا. ادي الانسبيراتوري تايم. طب الفلو نخليه كام؟ ممكن نخليه 3 زي ما هو. الاكسجين نخليه كام؟ الاكسجين بنخليه من 60 ل 100% حسب حاله العيان، بس لو ابتديت ب 100 هنقول هنعمل ايه بعد كده، تمام؟ البيب بنخليها كام؟ طبعا ده ادلت، بنبتدي بيه ب 7 ل 8 وممكن نزودها بعد كده لو احتاجنا ان احنا نزودها لو العيان ما اتحسنش. خلاص احنا كده اخترنا السيتنج وكده المفروض خلاص هوصله. قال لك waiting for patient connect، تمام؟ فخلاص هنوصله بالعيان. ادي المريض، ادي هنوصل عليه كده، فالمفروض ان الفنتليتور كده خلاص كده اشتغل، هو كده متوصل على العيان، تمام؟ تمام. بس هنا عامل اوتو تريجر. كده خلاص المفروض ان هو اتوصل العيان. دي الطريقه. بعد كده ببتدي اظبط الالارمات، بدوس على الفنتليتور على الالارم وابتدي اظبط الايه البريشر الارم. المفروض البريشر الارم هنا كادلت ممكن نخليه علشان مثلا ممكن نخليه من 50 ل 60 مثلا، نخليه 50 مثلا عشان يقدر يوصل للتايدال فوليوم اللي احنا عايزينه، تمام؟ خلاص كده المفروض ان هو اشتغل على المود دي. طيب لو احنا عايزين نحطه على المود الثانيه اللي هي بريشر كنترول، هي نفس الكلام. بندوس على الفنت كده وندوس على الفي سي ونروح قلبينه بريشر كنترول فنتليشن، بريشر كنترول فنتليشن، ونقول له كونتينيو، فقلب بقى هي نفس المود بس بقت بريشر كنترول. بريشر كنترول هنا سهل قوي بقى ان انا ابتدي هنا الريت زي ما هو. في هنا حاجه اسمها رايز تايم بنخليه عند 50%، تمام؟ في هنا حاجه اسمها تريجر المفروض احنا نخليها من 3 ل 5، تمام؟ اهي. وبعدين ادي البيب 8 زي ما هي، وادي الانسبيراتوري تايم ممكن نخليه هنا بقى 1 سكند براحتنا، لان ده بريشر الطالب اللي حاطط فيه الانسبيراتوري تايم فمفيش مشكله. يبقى ادي السيتنج بتاعتنا المفروض، تمام كده؟ برضو ببتدي اظبط الالارمات علشان ما تدينيش الالارم اللي موجود ده، تمام؟ خلاص كده المفروض العيان كده متوصل وخلاص شغال على الفنت. دي اول خطوه انت هتعملها. طيب بعد كده نعمل ايه؟ ازاي بقى بعد كده اتاكد تمام ان السيتنج اللي انا حطيتها دي مناسبه ومريحه للعيان؟ فبنعمل اسسمنت للعيان. الاسسمنت ده بيشمل كلينيكال وبلاد جازس واذا كان في بالس اوكسيميتر او كده. طب نعمل ايه؟ اول حاجه لازم الكالر بتاع العيان يبقى بينك، يعني لو كان مثلا ازرق او كان داسكي يبتدي الكالر بتاعه يتحسن يبقى بينك، تمام؟ نمره 2 لازم يبقى اوكسجين ساتيوريشن اللي هو بيتقاس بالبلس اوكسيميتر المحطوط على العين يبقى فوق ال 92%، تمام؟ ممكن احطه على بريشر كنترول برده طريقه سهله ما فيش هي اي مشكله، ان انا هي نفس السيتنج بس بروح دايس على كلمه الفنت دي فبلاقي كلمه بي سي ودي موجوده في كل الفنتليترز، اروح دايس على البي سي اللي هي بقى بريشر كنترول، ممكن تبقى دي الانيشال مود بتاعي، تمام؟ وبعدين بخليها برده الاسيست كنترول، بخلي الريت 20 زي ما هو، بنخلي الفلو تريجرنج اباوت 5، ممكن نزوده او نقلله على حسب نشوف العيان. ما هو التريجرنج ده اللي هو بيخلي الفنتليتور يحس بالعيان، فممكن لو الفنتليتور سينكرايز مع العيان خلاص ما فيش مشكله بنخليها عند ال5. اهم حاجه ان احنا بنخليها عند رقم بحيث نضمن ان الفنتليتور حس بالعيان والعيان اداله. هنا بنخليها من 60 ل 100%، البي بنخليها 8، انسبيراتوري تايم 1، ونبتدي نظبط دي مثلا سي على 35 ل 40، تمام؟ هنخليها 35. ادي الانيشال سيلينج. خلاص يبقى احنا كده قلنا ازاي نحط العين على الفنتليتور في التو مود اللي احنا استخدمناهم. اخر حته بقى هنتكلم معاها الاسسمنت، ازاي نعرف ان الحاجات اللي احنا اخترناها دي از ابروبريت فور ذا بيشنت. اول حاجه في حاجات كلينيكال وحاجات لاب وحاجات بسيطه بالبلس اوكسيميتر. اول حاجه الحاجات الكلينيكال، لازم البينك العين يبقى بينك، يبقى الكلر بتاعه بينك، تمام؟ لازم يبقى السيتريشن فوق ال 92%، وبعدين لازم يبقى فيه تشست اكسبانشن معقول اسمه جاست ادكوت تشست اكسبانشن، لا هو عالي قوي ولا هو ما فيش قوي. والاير انتري بالسماعه لازم يبقى كويس على الناحيتين، مسموع كويس على الناحيتين، تمام؟ والعين لازم يبقى فولي كونشس، والورك اوف بريزنج لازم يبقى هيفي. يبقى كده العين السيتنج دي بتاعتي كويسه. الحاجات الثانيه اللي احنا ممكن نعمل بلاد جازس، لازم نلاقي البي اتش رجعت بقت نورمال، يعني فوق ال 7.35 او اكتر، لازم نلاقي البي او 2 فوق ال 60، لازم يبقى السي او 2 ما بين 35 ل 45، ولازم يبقى الساتوريشن فوق ال 92%. طول ما
كده يبقى هو اذا العيان متظبط على الفنتليتور. طب لو هو ما اتظبطش بنبتدي نرفع البيب دي، ممكن نخليها مثلا ل 10 لو لقينا الاكسجين سيء شويه، ولو لقيناه ما اتظبطش بنعمل بقى مانوفرز ثانيه بيعملها الناس بقى اللي هم ادفانسد شويه. بس احنا كده يعني قلنا لكم فكره مختصره على ازاي نشغل الفنتليتور، وازاي نعمل فنتليتور سيت اب، وازاي ندخل العيان، وازاي نوصله بالعيان، وايه التو مودز اللي احنا بنستخدمهم، فوليوم كنترول او بريشر كنترول لان ده ادلت، وازاي السيتنج الانيشال نحطها عند ايه، والاعيان نخلي بالنا من ايه بعد ما يتحط عشان نضمن ان السيتنج دي كويس. بس ونتمنى ان شاء الله يكون في افاده باذن الله.